السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين عالم التقنية. في هذه الحلقة من حلقات عالم التقنية نود أن نشرح لكم حل لمشكلة الصوت في ويندوز 7. فكما نرى في بعض الأحيان مشكلة عدم ظهور الصوت بسبب مشكلة قد تتعلق بالتعريف، قد تتعلق في النظام، قد تتعلق في مشكلة ما. أيا يكن هذه المشكلة، نحن سنطرح هنا حل ونذكر ببعض الحلول الأخرى. أولا كل ما عليك هو أن تذهب إلى جهاز الكمبيوتر ثم إدارة. بعد الدخول إلى الإدارة نقوم بفحص فحص جهاز الصوت. طبعا يجب التذكير بأنك يجب عليك أن تكون متأكدا بأن تعريف الصوت قد قمت بتثبيته من قبل. الآن نذهب إلى أجهزة الصوت، نذهب إلى تعريف الصوت الأول هنا. إذا نذهب إلى الأول ثم نضغط على تعطيل. طبعا تقول نعم وتعيد التشغيل، ثم بعد إعادة التشغيل تضغط عليه وتقوم بالتمكين مرة أخرى، وكما نرى نضغط تمكين مرة أخرى طبعا بعد إعادة التشغيل، ثم نعاود المحاولة في تشغيل الصوت، فنرى أن المشكلة قد تم حلها. أيضا هناك طريقة أخرى، وهي هناك طريقة أخرى من خلال خيارات التحكم بمستوى الصوت. تقوم بالتعليم على المربعين الأوليين ومن ثم الضغط على موافق. أيضا يجب عليك أن تكون متأكدا كما قلنا من أن التعريف الخاص بالصوت قد تم تثبيته، وأنك لم تقم بتثبيت أكثر من تعريف للصوت في نفس النظام. فربما أنت في الحقيقة قد اختلط عليك الأمر وقمت بتثبيت تعريفين، تثبيت تعريف صوت لشركة ريتليك وتثبيت تعريف صوت لشركة أخرى، فهذا قد تم اختلاط الأمر في الحاسوب، وبالتالي لن يعمل جهاز الصوت بشكل كامل. فكل ما عليك هو أن تتأكد من أنك قمت بتثبيت التعريف الخاص بحاسوبك، شركة كارت الصوت الموجود في حاسوبك. إذا بعد التأكد من كل هذا وبعد المحاولة في الطريقة التي شرحناها، فتأكد بأن هذه المشكلة سيتم حلها بالتأكيد، ولا يهم بأن هذه المشكلة متى حصلت، إن كان بعد الفورمات، وإن كان بعد قبل عملية الفورمات، وإن كان بعد عملية الفورمات بفترة زمنية، فلا يهم، فالحل هو واحد كما قلنا. نتمنى أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم. في حلقات أخرى بإذن الله، حلقات كثيرة وشروحات من عالم التقنية، نتمنى أن تكون قد نالت هذه الفيديوهات إعجابكم. إلى اللقاء.